السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلون شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم عمي جماعة، حلقة جديدة، بشرح جديد شلون نجيب ماينكرافت الأصلية مجانا. ما راح تحتاج أي شيء، بس هذا برنامج بسيط واحد هو، ما بين installation ولا أي شيء، أحسن من طريقة MC Leaks اللي كنت منزلها قبلها 100 مرة، لأن الحسابات هنا تفك ال banned، وأحيانا تجيك مبندة، أحيانا تجيك VIP. أنا صارت لي مرة جتني VIP، بس وراها أتوقع ضيعت الحساب أو فد شي صار، يعني ما لقيت الحساب، ضيعته. بس تفتحها وتسوي generate شو اسمه لل account. شلون راح تجيب هذا البرنامج؟ تروح على هذا الموقع، الرابط راح يكون بال description. تحتاج اكيد ماينكرافت الاصليه، ال launcher مالتها، وهم الرابط المباشر راح يكون بال description. تضغط get على Alt Generator Plus، تضغط get، تروح على ميجا، تروح على الموقع راح يفتح اياه، تضغط download through your browser ويبدي ينزل مثل تشوفون. يبدي ينزل بهالطريقة. طبعا طريقة جدا بسيطة، ورا ما ينزل لك تفك الضغط وبس تروح على ماينكرافت الأصلية، ال launcher مالتك. okay، فورا ما تفتحها تجي على ال launch، تجي على البرنامج، تضغط generate، راح يطلع لك حساب، تنقل ال username، تنقل ال password. نشوف هذا الحساب غير شغال، اللي بعده ننقل ال username، الايميل او ال username وال password. هذا الحساب شغال. نفتح ماينكرافت ونقول ان شاء الله ما مبندين. طبعا عندي حساب ما مبند على كيوب كرافت، ان شاء الله راح اشوفكم شلون ادخل وشلون يعني دخلني عادي، ماكو مشكلة. كل الحسابات تقريبا تشتغل على هايف، بس كيوب كرافت وهاي بيكسل بعض الحسابات، مو كلتها، لانه يعني هاي كيوب كرافت وهاي بيكسل، okay، يعني بند كيوب كرافت وهاي بيكسل هم يعني مالتهم شو اسمه ال security هواي اقوى من هايف. هذا اشتغل لكم بس على هايف. راح القي حساب اللي هو يعني يكون يشتغل على كيوب كرافت و هايف. دقيقة واتساب. الحساب راح يكون شغال على كيوب كرافت وعلى ذا هايف. يلا نشوف الحساب شغال اول على ذا هايف. تشوفون ذا هايف العادي، بس يفك ال lag. تشوفون ذا هايف وكيوب كرافت ايضا. تشوفون ايضا شغال على كيوب كرافت. فهذه كانت حلقة اليوم، اتمنى استمتعتم، لا تنسون like وال favorite وتشتركون بالقناة. نشوفكم يوم الجيمر في. peace.